يسعد لنا اوقاتكم. طمنونا عليكم، ان شاء الله انتم بخير. ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. اليوم بدنا هيك بقى نجهز احتفالية رمضان. ان شاء الله بدنا نعمل زينة رمضان اليوم. الله يعيده علينا وعليكم بالخير والصحة. امين يا رب العالمين. ام رضوان يعني مثل الاولاد الصغار، متحمسة. يعني الكيس كل نهار بتطالعه لفوق، بتحطه تحت، بترجع بتخبيه، بترجع بتقيمه لهون. ايوه بجرب احط هون لهون لهون. بقى اليوم بدنا نعمل تجهيزات زينة رمضان كلياتها ان شاء الله تعالى. خليكم معنا. يلا. انا برأيي طالع كل الاغراض بنشوفهم بعدين بنقرر ايش نعمل. شوفوا حلو هاد. انا هدول ايه حبيتهم. ايه كثير حلوين. هلا هيك موطن. ايه انا ما هو دايما الرجال، ما الرجال دايما ما. هي الساعة بدل هي الساعة. شوفوا إذا مبين عليكم هي الساعة أرقامها كلها بتطبطب، فهي بدنا نشيلها ونحط هي بدالها. أنا هي تنقيتي. ايوه هي رزمانة رمضان. هي كثير حبيتها. كل شيء هو بنقيه بحبه. ان شاء الله تعالى بنستنى اول يوم. حلوة. ايوه كثير حلوة. نشوف وين نحطها، بس ما لها هيك. لا إلها والله. ايه هي بالكيس، إلها قاعدة مشان تثبتها. ما على الحيط. لا ما على الحيط. هون معناتها. ايه ايه على هي الطاولة ممكن. هلا بنشوف. هدول مشان نحط فيهم الفواكه، مثلا مشمش، زبيب، هيك شغلات. ربي ييسر. ايه هي صواني القهوة. ايه هدول مشان نحط عليهم التمر على السفرة. ايه ايش لكن؟ انا علومك علوم. لك ايه العلوم علوم. في شغلات انا ما شفتها هلا انا. ايوه عم بكتشفهم. هاي شو؟ رمضان كريم او شيء. ايه لزقات هدول، انا جبت استيكرات مشان نلزقهم مثلا على الكاسات، على هدول تبعات التمر والتمر الهندي والسوس. هدول بخور، جبنا هيك كذا ريحة. هدول محارم مشان نحطهم على الطاولة. شوفي. ايه okay شغل. شوفوا ما احلاهم هدول. هدول مشان نحطهم على السفرة، مكتوب عليهم افطار. لا شو هي؟ لا افطار، يعني مثل افطار هيك، انه صحة وهنا على الافطار، مو افطار الهنا. هاي فلار افطار لا يعني فطور خير، يعني فطور. ايوه هيك. شلون بقول لك؟ هاي اللي قلنا هاي إيه؟ هاي اللي هي خير. فهمت عليك، وانا فهمتهم اياها اصلا. شوفوا في هي مبخرة وفي هي كمان جبناها. يلا بلشنا بالأذى، بلشنا. يلا اذوا مال ببلاش. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. شوفوا هاي ذوقي. يعني في وحده مفتوحة؟ لا افتح وحده. هو في وحده مفتوحة بس انا ما بعرف انا هي من هدول الكبار. ايه على ما اظن. هلا ذاتا يعني افتحها عادي والله. ايه بدنا نستخدمهم يعني، ما رح نخبيهم. بدك قداحة. اوف والله شيء طيب والله. ايه الروايح طيبين. قربت ان شاء الله، ان شاء الله مثل اليوم بكون رمضان، بكون اول يوم رمضان. وين قداحة قلتي لي؟ والله يا عمري فورا. ايوه ما انا هو فانا ما دخلني. اوه الحمد لله رب العالمين. نحن اليوم عم نصور بس صايمين انا وابو رود. اليوم اخر يوم صيام اذا الله راد. عاملين على الفطور فروج مسحب بالفرن اذا الله راد. هلا في ناس عم تقلنا الفتوى غلط ولازم تدفعوا كفارة ل10 اشخاص. نحن دفعنا كفارة وصمنا، يعني نحن عملنا التنتين تحسبا، عرفتوا؟ هن قالوا يا صيام يا تدفعوا كفارة. نحن بالبداية دفعنا الكفارة من قبل ما نصوم، وبعدين بلشنا بالصيام. بس هيك؟ ايه بس هيك خلص. مش مو ايه خلص حطها بالهذا. بدك بهاي، بدك بهاي. ايه بس خلص. تعطي ريحة طيبة. بس هيك يعني طويلة زيادة عن اللزوم. لا لا ما بصير؟ ما بصير. ليس سحرت بندورة هي نقيتها. سحرت البندورة. يا رب. هلا برجيكم اليوم بس تعرف. ايه. هدول لاحكي لكم. شفنا عندهم كاسات مكتوب عليهم رمضان كريم، غاليات. ام رضوان الفكر العقل المدبر قالت ليش ما بنجيب لزقات ونجيب كاسات شفافة ونلزق. عن جد، حتى على بريق المي، انا عندي نفس بريق المي بس هو مكتوب عليه رمضان كريم، قمت جبت له sticker. انتهى الحديث، خلصت القصة. العقل زينة. ايوه العقل زينة. هاي هلا نحن بس خلصنا الفيديو بنقول لكم نحن هالمشتريات كلياتها من عند مين، وهي حطوا لنا اياها هدية. اقلبها. ايوه شوفوا ما احلاها. طبعا انا ركبتها. حلوة ومزوقة. تركيبي صح؟ اي صح. هلا في منه بدهم فتل، هو ما دام تحط على الحيط ما بيأثر. ما بيأثر. توجههم على كيفك. ايه كثير حلوة. ها؟ هيك شغلات انتزاع. ايه ايوه هيك. خلصنا. النايلون ركبه موضوع. إيه لا خلص هذا كله ما له علاقة. ايوه حطه بهذا الكيس. هي شو؟ افتحها، هي انا جايبتها من قبل بس هلا بدي احطها. شوفوها ما احلاها، بس ما لها غاز لحتى نشغلها. بنجيب لها سبيوتو الازرق فيه. ايه هذا. انا من ناحيتي ما خرج افك ولا ايدي. أنا. ايدي مأذية يعني. ايه ايدها ثقيلة. كيس فاضي. مشان نقلي بطاطا. هدول ايه جبناهم. ايه هدول بضلوا مع الاغراض. يلا دي. معلش في كتير اغراض للمطبخ. هدول هلا ايه بدنا شو اسمه نظبطهم كمان. لوزاتي. لا هدول من لوزاتك، هدول لوزات للحشوة، للحشوة. هنا فاضل نقيناها سوا تذكر. ايوه. بدك تشغلها من تحت، انا اوقات بطفيها من تحت. ليش؟ مشان يوسف. بدي شحن. لا شحنتها امبارحة. شيلها اطرقها، ايوه خلص زبطت. بس لانه ضو ما بقى تزبط. المهم نقر نقر ناعم هي لازم. هدول للهدول لهدوليك الشمعدانات. ايوه هدول للهدوليك. للهدول، هدول للهدول. لسه فيهم بخور. ايه قلت لك. مزبوط. ها هاد انا فتحت منه يمكن. انت قلتي لي الكبار. ها ايه ما بعرف. خدعتيني. ايه جبنا 4 صغار و4 و3 كبار. هذا تمر، وفي مشمش، وفي تين. شوفوا ما أحلى هاي. شوفوا ما أحلاها. نحن جبناها لونها أزرق على لون الحيط. بس لهلا ما اعتمدتي؟ ايه لا اعتمدت. وين؟ هون على هاي اللمعة. مو قلنا هون في غير شيء؟ لا هي. ايش قلنا على غير شيء؟ على أساس هي الهدية قلنا نحطها هي. هاي هلا غيرنا. ليس. هدول معالق شوك وهيك شغلات للمطبخ كمان للسفرة. هلا بدنا نحطهم بنظبطهم. مساير والله العظيم. مساير لأنه جبت لي شوك. بدي صحون شوربة، ما جبنا صحون شوربة. يلا هي في سمي للساعة. أنا عارفانة إنه أنت ما رح تتقبلها. طب لا بس لرمضان. هي لا غير غير ايش لها؟ هيك طن. ايش طواية؟ هدول ما لهم معنى، هي من الأخير. عم تسمعيني؟ ألو؟ هدول ما لهم معنى. لأنه للأكل ما لهم معنى؟ وهدول ما لهم معنى. هدول للبنات. هن شريمونة؟ ايه هدول للبنات. هن معلقة وهن شريمونة. يا رب من أقرب باب للجنة عندك يا رب. ايش يعني؟ هدول هيك صواني بتريدوا تحطوا عليهم مثلا برك، بصير على الطاولة. نحن براك ريحة، براك جاي. هلا جاي رمضان، سمبوسك والبراك. مش بقى براك. ايش سحرتوا براك؟ ايش فطرتوا براك؟ بدك تنقرش على السهرة براك. بوراك. براق نفسه ما توصل. متبري منك. معالق صغار. خيو يعني انا بقول لك والدينا تموا معلقه ذهب. ايه. نحن تنك. هاي بقى بتمي لسه. هي للسكب الشوربة. باقي شوربة واقف الشوربة. ايه. اوف، الله يجعل ايامي كلها ذهبية يا ام رضوان. هي ما زبطت، طويلة. لك زبطت زبطت يا الله، سويتها انا قبل. سويتي الصغيرة انت. ماشي. احترقت ايدي. قلت لك بدي كبريتة ما جبت لي. والله ما لقيت، في صغار. ايه جيب صغيرة معلش. ذاتا اشتغلت. اشتغلت؟ ايه بس تطلع الدخنة معناتها اشتغلت. بس هي طلعي ما بتقدر. تهي. ايوه. ما بصير ما بصير. غطيها. بس شي شوي تذوب. يا الله. أظافير للبنات. خلص الأظافير لا تطالعن. هي عادي ممكن. ايه هدول ثلاثة. لا حول ولا قوة إلا بالله. هدول للسكب كمان معالق صغار. شوك صغار معالق ما بعرف مشان الشاي. ايه هدول غاليات. دي دي غاليات ما غاليات. مش عارف. الله من عنده يفرج. هلا شوفوا نحن في عنا كمان زينة قديمة كمان رح نطالعها. ايه شوفوا هي الصينية، ورجوني اياها. طلع مكتوب عليها رمضان كريم، حلوة هاي مشان نحط عليها الكاسات. خلص ما ضل شي، فاضي فاضي خلص. هدول مو كانوا ثلاثة؟ هدول كانوا أربعة، أخذوا البنات تنتين وعافوا لي تنتين. هي تبعتي. ايه ايش احكي معك مأذي. طلع الزينة القديمة. يا رب. معلقة هاي. ايه بعرف ملزقة. صحيح؟ ايه. ورجيني. ايه مكتوب رمضان كريم، طبعا إلها قاعدة ما بتنقشر ما بتنقشر. مقشورة يعني قبل؟ ايه ايه مقشورة. بس هي لاني نوعيتها خفيفة فما عطيت اللمعة. كثير باهتة. ايه. هذا لا شغالة بس. ايه كمان له قاعدة، لا لا لهم قاعدة، كلهم لهم قاعدة. هدول انت بقى قادرة. ايه. ما دام انت بتعرفيهم. هاد لا لا هاد فانوس، هاد بده تركيب. ايه هاد له قاعدة، هلا بحط له اياه. ايه انا مساويته. دويلي؟ ايه. okay. ايه صحن له كمان هيك. ليش؟ ايه. خلي تجيب بطاريات فرد مرة. معناتها من ال USB جيب بطاريات. ايه. انا هدول؟ من ساعة. تخين. ايوه. غير. هذا شغل؟ ايه هاد لهي للدواليب. غير. نعم؟ غير. بس روحي. هدول هن القديمين اللي عنا، ما عنا شي جديد، ما عنا شي قديم. كارتي ذهبي. تركته دقيقتين، دقيقتين تركته، طلعوا ايش لزق لي؟ طلعوا كلمة سوس، طلعوا وين حطها؟ بربكم هي هيك هون تنحط، هي هون تنحط هون. مشان واحد واقف على حاله شوف. واقف على حاله يشوف، يا كثير بشعة، الله يسامحك. بس قلت له ها رايحة اجيب الكاميرا يعني مشان التصوير. ليش هي عم تقشرها كمان؟ أنا صابر وبسكت. أنا الصابرة وبسكت. أنا صابر وبسكت. ما بتعرفي أنت تتصرفي، هاتي أنا بزبط. زبطت؟ على فكرة تعي حجي. هي هون لسه تعي، تعي، التجهيزات. تعي. إيه، جيت عليها. جيت. تعي مشان على هون تلزق. ايه. ما بتزبط. لك ايش دخل؟ ليش الكلمة هاي الورقة هون، هاي كلها بدها تروح، هي بس حلو. الكلمة تضل. عريضة بدها تطلع لهون، بدها تقشر تعود، هذا ما بلزق عليه. وصلت فكرة؟ ها. ايوه. ايه. درست انا. ايه ايه درستها. يا ربي واي على دخيلك. المنظر قطع قلبي. ما مستحيل يكمل شي معك، مستحيل يطلع اخطاء بالزينة، مو انه ما بده يطلع. الصوص ما طيب، ليش؟ لانه هيك حيطت انت اللزقة. شوفوا هون ايش عملت، هيك جهزت هدول. هلا هاي ما رح تتغطى، هون ما رح اغطيها. بدي هيك يعني بدي اوقف الغطا توقيف. طبعا عم نستنى هون قتاشات وما بعرف ايش. بربكم بعد شوي. بوجدانكم إيه. بضميركم تحكوا الصدق، بتلعبي شوي شوي مشان تغطيها. لا هيك. ايه. اكتبوا لي شو الصح. التصوير، للتصوير هيك لازم تكون. ايوه، لانه بدك تخبيهم كل ايام الشهر، okay بتغطيهم اذا لليل يعني. بس هلا نحن بدنا نصور، هي بصراحة عم بحكي. خلص هيك لا تكتبوا شيء. ايوه. كتبوا لنا مباركة طاعتكم هيك، الله يتقبل منا ومنكم. انتو زينتوا ولا لسه؟ في طيب عندك هيك بسمار صغير وهي ركب هاي. ياي راغ الدنيا، ياي يا ربي دخيلك. رايحة افتح الباب دقيقة. هون ابو الرود لسه عم بركب الفوانيس. اشبك؟ نزال. ما خرجوا لانه ابو الرود هيك قصص. هدول لسه ما شغلناهن، حطيناهن هيك. ها هي هيك، لا هي غلط هون. ما حطيتها هون. ها دقيقة شوي اورجيكم. شوفوا هيك، شوفوا هيك ما احلاهن هيك. ها هيك، وهذا هيك كمان. رمضان يجمعنا على الخير والبركة. بس شوفوا هون ايش طلع في غلط. طبعا نظبطها. شوفوا حاولت انا هون امسح بس بالزور ما راحت. شايفين هذا اللزق اللي كان على الساعة القديمة؟ طلعت الساعة اللي نحن جايبينها صغيرة. هلا قال لي ابو الرود احتمالين، يا نغير الساعة نجيب الساعة اكبر منها، يا اما نحاول ننظفهم. اذا ما نطفوا رح نجيب الساعة الكبيرة ونغير هي الساعة. بس شوفوا هي الساعة ايش في جواتها. شايفين هيك اذا مبين عليكم جواتها جامع. كتير حلوة يعني مشان رمضان كتير حلوة، انا كتير حبيتها. هي انا نقيتها قلت له لا ابو الرود حلوة، بس ما خطر لنا هيك يعني انه تكون صغيرة. زي عيرتيها؟ لا انا ما عيرتها، ما بعرف اذا انت معيرة ولا لا. الساعة ورجيني. 3 إلا تلت. إيه لسه يغلط. إيه في هون كمان ركبنا هيك هذا الضوء هيك. وش عملنا كمان؟ جهزنا. شوفوا 4 إلا تلت مو؟ ايه 4 إلا تلت. شوفوا هيك حطيت انا هدول، زبطتهم هيك لسه شوي. الفوانيس هدول لا لسه ما هم محلهم. الشموع هيك حطيناهم. إيه هون سوس وتمر لزقنا هدول. هدول عندي اياهم من هديك من شي سنتين عنا اياهم. بس انا يعني بدير بالي عليهم، محافظة عليهم، فما ما, ما جبت بدالهم، بس حطينا هدول هيك عليهم تجديد اليوم، سوس وتمر. هذا الضوء ما بنعرف وين بدنا نحطه. شوفوا هون كمان، شوفوا هاي ما احلاها، حطيناها هون. هاي الرفوف اللي انتم شايفينها هي كلها بدها تترتب وتنشال وينحط شي جديد. هيك في عنا هيك. اي في عنا هي كمان عن هذيك السنة. بقى ما بنعرف لسه، لسه في هذا الحيط فاضي ما عم نعرف ايش نحط عليه، يعني لسه في شوية تجهيزات هون كمان. في عندي هذا الفانوس بس ما لقيت له تبعيته، هذا قديم كمان، لقيت هي بس القاعدة التحتانية الفوق ما لقيتها فما ركبناه. وهون هيك لسه في هيك شوية شغلات. في هدول، هدول ريان هي طلبتهم. هلا بعرف في منكم بده يقول لي هدول مجسمات وهدول ما بيصير وهدول كذا. ريان قال حبتهم فقلت له ما في مشكلة، ولا نحن يعني أكيد بنعرف إنه رمضان ما دخلوا بهدول الشخصيات. فهيك بنجهز كل شيء. هلا هون هدول الشغلات ما بدنا إياهن، كل شيء ما بدنا إياه ما بدنا نستخدمه بحطهم هون. ولسه ما خلصنا، بقينا هيك شوي صغيرة، بقينا شوي صغيرة وبنخلص وبنورجيكم الشكل النهائي. ابو الرود ما في غير دقيق بهالجاكوكه. يا اخر شيء وين تقع البسمار؟ ليش ليش ايش عملت انا؟ هيك يلا ما النصيب. نية عاطلة. نعم نية عاطلة يا. هاد الشكل النهائي للزينة. شوفوا هلا طبعا هاي الطاولة لا هي هيك بس، يعني بس كرمال هلا هذا الفيديو، لانه هيدي يكون عليها هي سفرة الاكل هيك. اعتذر منكم على الإضاءة شوي الإضاءة عنا سيئة يعني بالبيت. شوفوا هيك. شوفوا هدول ما أحلاهم طلعوا. مثل ما قلت لكم الساعة رح نحاول يا نغيرها يا نشيل هدول اللي حواليها. بجيبها كيج مع الزينة. يا هون مفخرة هيك وهيك. هاي هي زينتنا لهذا الشهر. في عنا بس فقيان هون حسينا انه اي شيء عم نحطه ما بيطلع حلو، لانه هو رح يكون ورا طاولة الاكل، فقلنا رح نجيب ان شاء الله لوحة قرآنية ونحطها. فهي يعني خلص ما رح تزبط بهذا الفيديو. وهيك مصورة مصممة على ال package. ايه انت بتجي معهم package بهالهيئة هي. هلا الله يجعله هيك يدوم خير باذن الله. امين امين يا رب العالمين. مشان الطول. ايوه مشان الطول ده يا الله. ايوه الله يجعله هيك. ايه. طب انت امسك التليفون. يا الله. الله يسعدكم. حتى انت ما بينت. ايوه. هذا كان فيديو لليوم، بس رح نعملكم هيك جولة نهائية للزينة. شفناكم على خير واطمنا عليكم، وان شاء الله تكون عجبتكم زينتنا المتواضعة. وانتم هيك احكوا لنا يعني زينتوا ولا لا، واحكوا لنا اذا في شيء غلط، في شيء زياده، في شيء ايش بدكم تطبخوا اول يوم رمضان؟ ايه انت ايش قررتي؟ لا لسه في عندي 3 اقتراحات مثلا بقول لهم اياها على الستوريات. يا سندوانات لحمه بالصينيه. لحمه بالصينيه. لحمه بالصينيه. يا يبرا يا سندوانات يا لحمه بالصينيه، انا هيك هيك عم بفكر. هلا برمضان على فكره انا اول يوم وثاني يوم وثالث يوم بجوع مي. فهمتك غلط. ايش فهمتي؟ انا بجوع مي قلت ايش يعني؟ جد بجوع مي يعني. ايه يعني ما بياكل خمس التورة 4 لحمه بالصينيه، خلينا لحمه بالصينيه اطيب شيء. لنشوف هلا من هون لوقتها ان شاء الله رب العالمين بيسر. بس هذا مو اخر الفيديو، خلوكم معنا لنشوف هيك مقتطفه صغيره من الزينه. اهم شيء انكم اذا ما لكم مشتركين بالقناه تشتركوا بالقناه، تفعلوا زر الجرس وتتابعونا، واكيد ان شاء الله رح تحبونا. لا تنسوا زر التشجيع، التعليق تسحبها هيك بيطلع زر التشجيع، اللي ما طلع عنده معناتها هو احيانا بيطلع مرتين بالاسبوع، 3 مرات بالاسبوع، بس يعني شجعونا. الله يسعدكم يا الله يسعدكم يا رب.